في خضم حرب قيل إنها تنذر بالحرب العالمية الثالثة، ووسط أزمة غذاء عالمية وأزمة في موارد الطاقة، يبرز حقل غاز مغربي يغير المعادلة ويقلب الموازين ويدخل المغرب في نادي الدول المصدرة للغاز الطبيعي. فما هي القصة؟ وهل امتلك المغاربة العصا السحرية التي حولت بلادهم إلى بلد مصدر للغاز وربما للنفط؟ لنشاهد معا. أزمة دولية. بعد أن أنهت الجزائر عقد بيع الغاز عن طريق المغرب مع نهاية العام الماضي 2021، بات على المملكة المغربية أن تجد بديلا لهذه الموارد، ولذلك ولكي تضمن استمرارية إمداد البلاد بالكهرباء، وبعد استنفار لمكاتب التنقيب بالمغرب، حيث أكدت دراسات قديمة احتمالية تراكم الغاز الطبيعي في البلاد، لتتكلل الجهود بنتائج مبهرة قلبت الموازين تماما، إذ زف المكتب الوطني للهيدروكربورات والمناجم المغربي بشرى للمغاربة بأن نتائج حفر الحقل البحري أنشو 2 الواقع على ساحل العرائش كانت نتائج مشجعة جدا، حيث أثبتت النتائج تراكم الغاز في الحقل الذي يبلغ عمقه 2512 مترا بسمك صاف مجموعه 100 متر موزع على 6 مناطق يتراوح سمكها بين 38 مترا لكل منها، ما سيعزز قدرة المغرب في هذا المجال بشكل كبير، وذلك ما أكدته شركة شاريوت أويل أند غاز العملاقة في مجال التنقيب عن الغاز والبترول. أول محطة عائمة للغاز. حقل أنشو 2 ليس حقل الغاز الوحيد الذي تحوزه المغرب، بل يعد حقل تندرارة المغربي الأهم في هذا المجال بالمملكة، حيث تم اكتشافه عام 1966 ووضعت خطة لتطويره بحفر ما يقارب من 8 آبار. الخطة التي تعمل عليها شركة ساوند إنرجي البريطانية، التي كان حصولها على امتيازات تطوير هذا الحقل حلما بالنسبة لها، وقد بدأت أعمالها به عام 2015 وحصلت على رخصة العمل عام 2018 لتحفر خلال 5 سنوات 5 آبار في الحقل الذي يحتل مكانة خاصة بين ثروات المغرب الطبيعية، ويشكل كنزا للرباط للحصول على احتياجاتها من النفط والغاز، خاصة عقب إنهاء عقد الغاز الجزائري. وتشير التوقعات إلى أن إنتاج الحقل سيصل ذروته عام 2026 لينتج حينها ما يقدر ب151 برميلا يوميا من النفط الخام والمكثفات، إضافة إلى 50 مليون قدم مكعب يوميا من الغاز الطبيعي، بتوقعات استمرارية إنتاجه حتى عام 2067. المغرب يدخل السوق العالمية للغاز. للمرة الأولى في تاريخ المملكة أعلن دخول المغرب السوق العالمية للغاز بعد توقيع اتفاقات بين مدريد والمغرب حول توريد الغاز، إذ نص اتفاق بين إسبانيا والمغرب حول إعادة تشغيل أنبوب الغاز المغاربي الأوروبي في الاتجاه المعاكس، والذي كان قد توقف عن الاستخدام بعد إنهاء العقد المغربي الجزائري، ما سيسمح بتشغيل محطتي توليد للكهرباء شمال المغرب اللتين توقفتا عن العمل منذ تعليق عمليات تسليم الغاز عبر خط الأنابيب القادم من الجزائر نحو إسبانيا. وبموافقة إسبانيا على طلب المغرب بخصوص استيراد الغاز الطبيعي، يدخل المغرب رسميا سوق توريد الغاز الطبيعي العالمية، إذ سيستطيع الاستحواذ على الغاز المسال من الأسواق الدولية وتفريغه في مصنع إعادة تحويل الغاز بشبه الجزيرة، ثم إيصاله إلى محطتي الكهرباء باستخدام خط الأنابيب. بدأت شركة ساوند إنرجي البريطانية أعمالها في حقل تندرارة عام 2015، وذلك باتفاق منحها حصة 55%. وفي نهاية العام نفسه انضمت إلى الاتفاقية شركة شلمبرغ الأمريكية للطاقة، وبموجب الاتفاق حصلت الشركة على تصريح بالاستكشاف ضمن مساحة الحقل البالغة
14,500 متر مربع. فهل ترى أن المغرب دخل السوق العالمية الأوروبية للغاز؟ وهل تجاوز الأزمة التي تسبب بها فسخ العقد بينه وبين الجزائر؟